أسباب المعاناة. يتغير دماغك عندما تتغير عقليتك، أي الطريقة التي تفكر بها. إن الأنشطة الرئيسية للدماغ تغير نفسها بنفسها، وهذا ما يجعل الدماغ ذاتي التغيير. إن نشاطك الفكري هو ما يشكل عقلك، وهذا النشاط الفكري له تأثير مباشر على نشاط الدماغ وتشكيل روابط عصبية وإفراز هرمونات، وبالتالي فإن العقل السعيد والمحب والحكيم له نشاط دماغي يميزه، وهذا ما سنحاول تبيانه من خلال هذا الكتاب. التفكير العلمي هو تفكير ناقد مبني على مبدأ الشك، وهذا ما يميز البوذية عن غيرها من الديانات، فهي شجعت كما العلم الناس على ألا يتقبلوا شيئا بناء على الإيمان فقط، بما في ذلك الإيمان بالله، بحيث تملك البوذية نموذجا مفصلا عن العقل ينطبق جيدا على علم النفس وعلم الأعصاب. لذلك يختار المؤلف التركيز على المنظور البوذي والطرق التأملية البوذية عن غيرها. وما يميز الدماغ البوذي هو الاستيقاظ. تعتمد البوذية على 3 مواصفات تميز الدماغ البوذي، وهي الفضيلة واليقظة والحكمة. ولنبدأ بالفضيلة. تحتوي الفضيلة ببساطة على تنظيم أفعالك وكلماتك وأفكارك ذات المنفعة بدلاً من الضرر، وتحرص على عدم إيذاء نفسك أو الآخرين بأي شكل من الأشكال، وهذا النشاط يكون في أعلى القشرة الدماغية في الجبهة الأمامية. ثانياً، اليقظة. تشمل اليقظة على الاستخدام الماهر للانتباه لعالمك الخارجي والداخلي، بحيث يقع مكانك في النقطة التي يمكنك مشاهدة ومراقبة هذين العالمين من بعيد، وهذا ما يمكنك فعله أثناء ممارسة عملية الحضور. ثالثاً، الحكمة. الحكمة هي كيفية استخدام المعرفة بالفضيلة التي تعلمتها بشكل واعي، وهذا ما يجعلك تفهم أسباب المعاناة واختيار السلام والسكينة بيسر، والوصول إلى الحب والسعادة التي تكمن في التواصل مع كل شيء. طبعاً لا أحد يعرف حتى الآن كيف يصنع الدماغ العقل. وفقاً لدان سيغل، يستخدم العقل الدماغ ليصنع العقل. يقال أحياناً أن أهم الأسئلة العلمية المتبقية هي: ما الذي سبب الانفجار الكوني العظيم؟ وما هي النظرية الكبيرة الموحدة التي توحد الميكانيكا الكمي والنسبية العامة؟ وما هي العلاقة بين العقل والدماغ، وخاصة فيما يتعلق بالتجربة الواعية؟ يقبع السؤال الأخير مع السؤالين الآخرين لأهميته وصعوبة الإجابة عليه. تعالوا لنستخدم مقاربة. قبل معظم المثقفين بعد كوبرنيكوس أن الأرض تدور حول الشمس، لكن أحداً لم يعرف كيف حصل ذلك فعلاً. وضع نيوتن بعد 150 سنة تقريباً قوانين الجاذبية التي شرحت كيف تدور الأرض حول الشمس، ثم هذب أينشتاين بعد 200 سنة شروحات نيوتن عبر نظرية النسبية. قد يمضي 350 سنة أو أكثر قبل أن نفهم العلاقة بين الدماغ والعقل تماماً، غير أنه ثمة فرضية معقولة عاملة، وهي العقل هو ما يفعله الدماغ. لذلك فإن عقلاً مستيقظاً يعني دماغاً مستيقظاً. صقل رجال ونساء مغمورون ومعلمون عظماء وعبر التاريخ أوضاعاً عقلية رائعة عبر توليد حالات دماغية رائعة. على سبيل المثال، عندما يتعمق متأملون تبتيون متمرسون في التأمل يولدون أمواجاً دماغية كهربائية وقوية وواسعة الانتشار من نوع جاما، تنبض فيها بشكل غير اعتيادي وبتزامن مساحات واسعة
من المناطق العصبية من 30 إلى 80 مرة في الثانية، لتوحد بين مناطق واسعة من العقل وتكامل بينها. لذلك ومع الإجلال لما هو تجاوزي، سوف نبقى ضمن إطار العلم الغربي لنرى ما يقدمه علم النفس العصبي الحديث المطلع على الممارسة التأملية من أساليب فعالة لاختبار المزيد من السعادة والحب والحكمة. طريق العقل للحصول على الفضيلة واليقظة والحكمة. أول طريق سنتعلمه هو الضبط والتعلم والاختيار. تدعم وظائف الدماغ الثلاثة الضبط والتعلم والاختيار، الفضيلة واليقظة والحكمة، لأن دماغك ينظم نفسه بنفسه وينظم كامل الوظائف الجسدية الأخرى، وذلك عبر مجموعة من الأنشطة منها المحبط ومنها المحفز. فيختار الدماغ التجارب القيمة ويصنف أفضل ردات فعلك على حسب الأهمية، فيتطور عقلك تدريجياً ليكتسب بهذه الطرق المزيد من الفضيلة واليقظة والحكمة. العملية الثانية هي طريقة توجيه العقل. تصنف بعض التقاليد بأن هذه العملية هي عبارة عن كشف عن الطبيعة الحقيقية والجوهر الذي هو موجود على الدوام. إن طبيعتك الحقيقية والأساسية طاهرة وسليمة وواعية ومشعة ومحبة وحكيمة، ورغم أنها مخفية مؤقتاً بسبب الإجهاد والقلق والغضب ورغباتك غير المحققة، غير أنها لا تزال موجودة دائماً. وهذه المعرفة بحد ذاتها تولد لك راحة عظيمة، وهذا هو طريق التطور الروحي، وهو رحلتك نحو الرجوع إلى هذا الجوهر النقي والسامي، حتى وإن كانت الممارسة التأملية هي مجرد إزالة الظلمات بيننا وبين الطبيعة الحقيقية، وهي عبارة مستعارة من البوذية التبتية. فإن إزالة هذه الظلمات عملية تصاعدية من التدريب والتفتيت والتحول. وتعتبر طريقة توجيه العقل باليقظة والتأمل طريق سهل للمضي في رحلة التنوير والصحوة، لأن العقل يسهل إلهاؤه أو يقظته بما تركز عليه. ثالث عملية أو طريقة: كن إلى جانب نفسك. من هو الشخص الذي تملك السلطة الأكبر عليه في هذا العالم؟ إنه وبلا شك نفسك. أنت نفسك، نفسك المستقبلية. أنت تحمل تلك الحياة بين يديك، ويعتمد ما ستكون عليه هذه الحياة على كيفية عنايتك بها. اهتم بما يجعل المستقبل أفضل، وبالطرق والنشاطات التي تجعل منك شخصاً أفضل. تتراكم هذه الأفعال الصغيرة مع الزمن، بحيث تحوي النشاطات اليومية العادية بالإضافة إلى تطورك الشخصي أو ممارستك الروحية. هناك الكثير من الفرص لتغيير دماغك من الداخل إلى الخارج، وأنت فعلاً تملك القوة لذلك. فكن إلى جانب نفسك وادعمها لتكون الأفضل دائماً. إليك بعض الممارسات التي تساعدك على دعم نفسك. إن الفضيلة التي تتحلى بها مع الوقت تعيق ردود أفعالك العاطفية وتعمل الاستقرار النفسي لديك، وتقلل اليقظة من الحذر الخارجي، وتخترق الحكمة المعتقدات التي تساعدنا على البقاء أحياءً. فهي تكسر النموذج التطوري لإلغاء أسباب المعاناة، لكي تشعر بأنك واحد مع كل الأشياء، وأنك تتدفق في التغيير في كل لحظة، وأنك غير متأثر بما هو سار وغير سار على حد سواء. أولاً، تذكر وجودك مع شخص يحبك حقاً، فهذا الشعور بتلقي الرعاية
ينشط جهاز المودة العميق في دماغك ويدربه على التعاطف مع الذات. ثانياً، استحضر إلى عقلك شخصاً تشعر تجاهه بالتعاطف بشكل طبيعي أو كشخص تحبه. يثير هذا التدفق السهل للتعاطف الدعامات العصبية بما فيها الأكسيتوسين التي تجعلك تشعر بالحالة الداخلية لجسدك والقشرة الجبهية. ثالثاً، وسع هذا التعاطف ليشمل: وسع الاهتمام والأماني الجيدة تجاه نفسك لكي يتغربل التعاطف إلى أسفل في أماكن خام بداخلك ويتساقط مثل مطر لطيف يلامس كل شيء. ضع كفك على قلبك برقة ولطف كما تفعل لطفل قد أوذي. ردد عبارات في عقلك مثل أتمنى لنفسي السعادة وانجلاء هذا الحزن، وكن منفتحاً على الإحساس بالتعاطف أكثر تجاه نفسك. علاقة الألم بالجهاز العصبي. الألم حتمي، ولكن المعاناة اختيارية. المعاناة ليست تجريدية أو تصويرية، بل مجسدة، أنت تشعر بها في جسدك، وهي تمضي عبر آليات جسدك. تسري المعاناة كشلال في جسدك عن طريق الجهاز الودي ومحور الغدة الكظرية النخامية لجهاز الإفراز الهرموني. دعنا نحلل هذا لنرى كيف يعمل. تتجسد المعاناة بعمق وتسبب ردود الأفعال الجسدية الناتجة عن الجهاز العصبي الودي ومحور الغدة الكظرية النخامية، معاناة تتدحرج ككرة الثلج في جميع أنحاء جسمك. يتعرض غالبية الناس لسيول السهم المتكررة مع عواقب سلبية عديدة على صحتهم الجسدية والعقلية. يخفض الجهاز العصبي نظير الودي جهاز الراحة والهضم. ينشط الجهاز العصبي الودي الذي هو محور الغدة الكظرية النخامية. الوصفة الأفضل لحياة طويلة ومرفهة هي بشكل رئيسي حد أدنى من الإثارة للجهاز نظير الودي مع تنشيط معتدل للجهاز الودي من أجل الحيوية، مع زيادات مفاجئة عرضية لتحفيز الجهاز الودي عند الفرص والتهديدات. الممارسات الضرورية للسير في طريق اليقظة هي أن تكون مع كل ما ينشأ في عقلك، وأن تتعامل مع الميول من أجل تحويلها، وأن تتخذ ملاذاً في أرضية وجودك. تتطابق هذه الممارسات على التوالي مع التركيز والفضيلة والحكمة. ثابر على طريق اليقظة، وستزيد الكثير من اللحظات الصغيرة من الممارسة رضاك وإحسانك وبصيرتك.